السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. جاني سؤال لطيف من أحد المتابعين اللي هو: ما هي الأعذار المقبولة للغياب في نظام العمل؟ قبل ما أجاوب على هذا السؤال خلنا نوضح نقطة مهمة. أول حاجة أنه لا أجر بدون عمل، النظام واضح، وهذه أحد المبادئ القانونية التي يحاج بها القانونيين في المحاكم. إذا شخص داوم يستحق الراتب، ما داوم ما يستحق الراتب. طبعا الراتب وكل الأشياء التي تأتي تبعا للعقد، انه مثلا التأمين الطبي، اذا داومت تستحق التأمين الطبي، اذا ما داومت تستحق التأمين الطبي، اذا داومت تستحق الإجازة السنوية، اذا ما داومت لا تستحق الإجازة السنوية، وهلم جرا. فبالتالي النقطة الأولى زي ما قلنا: لا أجر بلا عمل. ومنها تستحق إذا داومت قلنا الإجازة السنوية. زي ما قلت لا أجر بلا عمل، يعني إذا في غياب ليس هناك أجر، سيتم خصم الأيام التي لم تداومها. لكن هناك أعذار تقبل في النظام للغياب، ويعطى الشخص راتب على غيابه. أول سبب من هذه الأسباب العذر الطبي. العذر الطبي يقرره طبيب ممارس مصرح من وزارة الصحة داخل السعودية، لأنه شخص محدد لا يستطيع أن يعمل لأسباب مرضية معينة، بسبب صحي، بسبب مرض مزمن، أو إلى آخره، أو حتى أمراض نفسية يمكن أن تكون سببا للغياب عن العمل مع وجود الراتب. فبالتالي طبعا هذا يجب أن يكون داخل السعودية. إذا كان خارج السعودية هناك شروط أخرى. إذا كان خارج السعودية لا تقبل إلا عن طريق أعذار طبية، إلا عن طريق القنصلية السعودية في الخارج، تصدق على الأوراق وتأتي وزارة الصحة وتعتمدها. هذا أول سبب. السبب الثاني: لا سمح الله في حالة الوفاة. في حالة الوفاة، وفاة أصول الشخص أو فروعه حسب النظام، يعطى الشخص 5 أيام في حالة وفاة أحد أصوله أو فروعه. ما معنى أصوله وما معنى فروعه؟ قانونيا الأصول هم الوالدين أو الجدين وإن علوا، والفروع هم الأبناء والأحفاد وإن نزلوا. طبعا يجي واحد يسأل: طب لو خالي توفى لا سمح الله، أو أخوي توفى، النظام أضيف في حالة الوفاة، في حالة وفاة الزوج أو الزوجة أو الأصول أو الفروع، يعطى الموظف 5 أيام مدفوعة راتبا كاملا يستطيع أن يغيب فيها الموظف. طبعا يحق لصاحب العمل أن يطلب المستندات التي تثبت هذه الوفاة. أيضا في حالة الزواج، حالة الزواج وحتى وإن تعدد الزواج، يمنح الموظف إجازة 5 أيام مدفوعة راتبا كاملا إذا تزوج الشخص وإن تعددت زيجاته، سواء كان ذكر أو أنثى، سواء كان موظف أو موظفة. في حالة الولادة، إذا الشخص الذكر الأب ولد له مولود، يعطى 3 أيام إجازة مدفوعة الراتب احتفالا بهذا المولود. في حالة الموظفة فيها تفصيل سأتي عليه. طبعا لا ننسى أنه إجازات الأعياد هي إجازات رسمية للجميع ومثبتة بالوقت، يعني الجميع يغيب فيها في نفس الوقت تقريبا حسب اللائحة حاليا. إجازة عيد الفطر 4 أيام عمل، وإجازة عيد الأضحى 4 أيام عمل، وإجازة اليوم الوطني يوم عمل واحد. أيضا في حالة الحج يعطى الموظف الذي يحج لأول مرة إجازة لا تقل عن 10 أيام ولا تزيد عن 15 يوما، بما فيها إجازة الحج. يعني مو نقول مثلا 10 أيام زائد 4 أيام إجازة الحج فتصير 14 يوم، أو 15 يوم زائد تصير 19 يوم. لا، هي طبعا الحد الأدنى لها إجازة الحج 10 أيام، والحد الأعلى لها 15. داخلها حتكون نفس أيام عيد الأضحى، فبالتالي لا تمدد. طبعا فعليا لو تجي تنظر لإجازة الحج
إذا كنت أخذت ويكند قبل 5 أيام، عادة الإجازة تكون 5 أيام أسبوع، قبلها في يومين وبعدها في يومين، يصير مجموع 9 أيام، فيضاف يوم واحد وتصير 10 أيام. فهي بالتالي إذا كنت أنت من السواد الأعظم من الناس اللي ياخذوا إجازة مدة أسبوع كامل، فإجازتك غالبا ما تتجاوز يوم إلى 3 أيام إضافية عن موظفين زملائك الذين لم يحجوا ولم يأخذوا إجازة الحج. بالنسبة للناس اللي تدرس وهي تشتغل، النظام حفظ حقوقهم في حالة أن وافق العمل أو صاحب العمل على دراستك مسبقا. يحق لك أن تأخذ إجازة في فترة الاختبارات النهائية التي تأتي في نهاية الفصل الأول ونهاية الفصل الثاني. كل يوم اختبار تحصل على نفس اليوم إجازة. ممكن تحصل إذا رتبت يوم قبله على حسب النظام في الشركة، لكن هو يوم واحد فقط لكل اختبار نهائي. لكن في حالة عدم موافقة صاحب العمل على الإجازة، يستطيع أن يأخذ الموظف إجازة من رصيده. الإجازة الأولى في حالة الموافقة لا تخصم من رصيد الإجازات. في حالة لم يوافق صاحب العمل على هذه الدراسة أو على الالتحاق بالمنشأة التعليمية، يحق للموظف أن يأخذ من رصيده السنوي إجازات للاختبارات. لا تخصم من رصيده السنوي في حالة أنه أخذ الموافقة مسبقا، وتخصم من رصيده السنوي إذا لم يوافق صاحب العمل. ولصاحب العمل أن يطلب المستندات الدالة على أيام الاختبارات ونتائجها، لأن الموظف في حالة أنه لم يلتحق، يعني ما راح الاختبار لسبب يعني سواء خارج عن إرادته أو سبب مقصود، يحرم من هذه الإجازة وتحول إلى غياب أو إلى رصيد من أرصدة الإجازة. فبالتالي يحق لصاحب العمل أن يطلب المستندات الدالة على حضوره للاختبار وعلى أدائه للامتحان وعلى جدول الاختبارات حتى يسمح للموظف بالغياب. أبدأ أفصل في الإجازات الخاصة بالمرأة. أحب أفصل في الإجازة المرضية. الإجازة المرضية مدفوعة براتب كامل لمدة 30 يوم، سواء كانت 30 يوم متصلة أو متقطعة خلال السنة. ثم تأتي 60 يوما بعد 30 يوم ب3/4 الأجر، يعني يخصم ربع الراتب الإجمالي. عندك راتب إجمالي أساسي وبدل سكن وبدلات إلى آخره، ويخصم ربع هذه الدخل الإجمالي من الراتب في 60 يوما التي تلي 30 يوما من الأجر الكامل. ثم بعد ذلك يأتي 30 يوما أخرى بدون راتب تماما، يستحق الموظف فيها إجازة مرضية بدون راتب. ويحظر على صاحب العمل فصل الموظف في خلال ال4 شهور المرضية، ويمكن إنهاء العقد بعد امتداد المرض لا سمح الله لمدة 4 شهور، أو الإجازة المرضية لمدة 4 شهور فأكثر. بالنسبة للإجازات الخاصة بالمرأة، هناك نوعان من الإجازات وفيها تفاصيل. النوع الأول اللي هو إجازة الحمل والوضع أو الولادة. تستحق العاملة إجازة قدرها 10 أسابيع، أي 70 يوم. 70 يوم يعني شهرين وزيادة. في حالة الحمل تبدأ توزعها كيف تشاء. تبدأ بحد أقصى 4 أسابيع من التاريخ المحتمل للولادة، وبعدها تصير الباقي. ويحدد تاريخ المحتمل للولادة بتقرير طبي من المستشفى أنه في التاريخ الفلاني هو تاريخ الولادة. تأخذ أقصى شيء يعني أدنى هذا تاريخ الولادة، أقرب شيء له 4 أسابيع والباقي بعدها. ويمكن أن تأخذ الإجازة قبل ال4 أسابيع، لكن طبعا تقل المدة بعدها. ولا يجوز أن تعود للعمل قبل 6 أسابيع من بعد الوضع. مدة الإجازة قلنا 70 يوم بأجر كامل. ويحق للموظفة تمديد إجازة الوضع شهرا بدون أجر، ولا يحق لصاحب العمل الرفض. في حالة لا سمح الله وضع طفل من الاحتياجات الخاصة أو طفلا مريضا يتطلب مرافقة والدته طول الوقت، يحق للموظفة إجازة مدفوعة بقدر شهر إضافي على 70 يوم لمرافقة الطفل المريض. وأيضا تستطيع أن تمدد هذه الإجازة الخاصة للطفل المريض، المرافقة للطفل المريض، لمدة شهر بعد شهر الأجر بشهر بدون أجر. هذه يعني حالة خاصة يعني جدا، ولكنها مذكورة في النظام يمكن تطبيقها.
في حالة لا سمح الله وفاة الزوج للعاملة المسلمة أو الموظفة المسلمة، تدخل في العدة، فيحق لها إجازة كاملة براتب لمدة 4 شهور و10 أيام، ويحق لها تمديد هذه الإجازة بدون أجر إذا كانت حامل، لأنه في الشرع في الإسلام إذا توفي الزوج وكانت الزوجة حامل تبقى في عدته حتى الوضع، فتستحق 4 شهور و10 أيام إجازة مدفوعة، ثم تمدد إلى نهاية الوضع إذا كانت حاملا بدون أجر. إذا كانت حامل ووضعت مباشرة بعد الوفاة تسقط إجازة العدة وتتحول الإجازة إلى إجازة وضع. النظام يقول إذا توفي زوج الموظفة وهي حامل ثم وضعت حملها مباشرة قبل نهاية 4 شهور و10 أيام تسقط إجازة الوفاة وتتحول إلى إجازة وضع كما ذكرنا في التفصيل سابقا. حالة العاملة أو الموظفة غير المسلمة تستحق 15 يوما إجازة وفاة في حالة وفاة زوجها لا سمح الله، 15 يوما مدفوعة الأجر فقط، ليس كالمرأة المسلمة، فقط 15 يوما. ملاحظتين مهمتين في آخر شيء: جميع الإجازات اللي ذكرتها لما نقول بأجر يعني بأجر كامل أساسي وكل جميع البدلات، ما عدا البدلات التي ترتبط بطبيعة العمل ويجب أن ينص مسبقا على خصمها، مثلا بعض أصحاب العمل يعطي بدل يسمى بدل شفت، بدل اتصال، بدل توقيع، بدل دوام مسائي، بدل خطر، بعضها مرتبط بالعمل وتنتفي حاجتها بانتفاء العمل الفعلي، بس يجب أن ينص في العقد على خصمها. النقطة الأخيرة والمهمة ليحظر على جميع من كان لديهم إجازة مدفوعة أو غير مدفوعة أو إجازة مرضية لا سمح الله أن يشتغلوا عند الغير، سواء للسعودي أو غير السعودي، سواء للسعودي أو غير السعودي، يحظر عليه العمل عند الغير فترة الإجازة. وهذا بسبب أنه في كثير من الأشياء لا تزال هي علاقة تعاقدية قائمة، أنت مريض لكن علاقتك قائمة، حتى لو كان المرض أخذت إجازة بدون راتب يبقى التأمين الطبي ساري، يبقى تسجيلك في التأمينات الاجتماعية ساري، حتى لو كنت سعودي أو كنت أجنبي يحظر العمل عند الغير. أنا صراحة يعني وجدت بعض الناس تمدد إجازاتها بسبب أنه يبغى يشتغل على أشياء أخرى، سواء كانت هذه الإجازة إجازة سنوية، إجازة اضطرارية، إجازة بدون راتب، إجازة دراسة إلى آخره، يحظر على العمل عند الغير. أكرر، يحظر العمل عند الغير. أعتذر عن الإطالة، لكن أعتقد أني فصلت بشكل واضح هي الأسباب التي يسمح للموظف عن الغياب فيها عن العمل سواء بأجر أو بغير أجر. أتمنى لكم يوم سعيد، واللي عنده أي سؤال تفضل. راح أضع لكم أيضا رابط قناتي في يوتيوب للحلقات الماضية، ولهذه الحلقة راح تكون موجودة، وجميعها أيضا سيتم ترجمتها إلى اللغة الإنجليزية عن طريق السبتايتلز. وأيضا سأضع لكم رابط مهم آخر وهو رابط قناة التليجرام التي يقدم الكثير من المحامين زملائي والمختصين في الموارد البشرية استشارات مجانية في كثير من ما يتعلق بنظام العمل. حياكم الله جميعا وأتمنى لكم التوفيق ويوم سعيد بإذن الله. لمشتركين في قناة يوتيوب أتمنى أنكم استمتعتوا، يا ريت تحطوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا التنبيهات، دائما راح أتكلم عن نظام العمل ومواضيع كثيرة في الموارد البشرية. أتمنى لكم يوم سعيد أيضا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.